سلام تعني هابلنا خبركم تخاطتلتي لسان تقارو زيناتنا يزعلت حيزنا مزينا لنا فلو ما كن أنديار استاتام جنرال جون مديدن حدش آواج أزاز سراوي تقرين بزملكات سبر زينا وصيون جنرال ود وردا كام زتت ألفان مصراي قبرالو كام زلون تقليت بخلت أنفتا دو تقراي زعاتو حيل متقعتي جمر كام زلو تحبيرا منجرينا وفر معراب تقراي كام زجمرت تقليت سلسة العلوة مرارحة تقراي بهزوزنا 4 كيلو كام ستسعوعون زقل زينا وصيون زبلون كارتنا لونا حجر ما نابزر زراهم فالماغن چانالنا سابسكراين مدلاتنا رما لايكن شيرن بمقار بيتسابي خونو سناي مكتتال جنرال جون مديدن حدش آواج أزاز سراوي تقراين بزملكات سبر زينا وطيون سراوي تقراي بجنرال ود وردنا تمرحب بزح عوض كم زمزقبن حزبو كاب ملأس انتات كم زتخلخلني فلات جنرال ود ورد الرجع زبدن وسانا زي شكلن كم زخنة كوتادرو في الفلاتنا استرقوا حوري تيرد جنرال ود ورد بوليتيكا وسلطان مسحزجن سراوي تجري وان عزازة كم زي نبرون عب كيد مرز كم زي نبران كوتادرو في الفلاتنا استرقوا حوري تيرد أبز قربا معالتات جنرال ودئن بيتي وانا أزاز سراوي تقرأي كوينو تماريز بموال ميدياتات كتبصبون تزان حقوا دحر بسترخوا استزاري حبريتاقن جنرال ودئن بيتي وانا أزاز سراوي تقرأي كم زي كونا من رقاق استخايل إيام أبزو قدام الكتام حسابهم زهابهم هرات كم زقلسوا اتحابريتا جنرال ودئن بيتي وانا أزاز سراوي تقرأي خخون بزيتوسون سوا قاوحا خون كم زقل حبيرام جنرال ودئن بيتي لبامن جقنان كم زخنا كوتادرو في الفلاتنا استرخوا حابريتا يرد إذا كم زيلون حلو حج استرخوا حابريتا كم زقلوس أغن أمرار حسراوي تقرأي بزكاية دعسو أخيوا وانا أزاز سراوي تقرأي كم زمرز تحبيرام بمسارات اتي استرخوا حابريتا وانا أزاز سراوي تقرأي نممراز وشتاوي وماتات ككاير كم زنحو تسترخب حبريتا وسيخو يرد أب موداتا دما أخيبا بمكيار جنرال مديد وان أزا سراوي تقرين خخاون كم زتمرز مشتراو في الفلاتنا حبيرا أزا حبريتا وقعو بزخونا من قدز وصأس حبريتا سلازي يكونا توسخ مصرايات زرد ليكوان تخوانا استفرالي مشتراو في الفلات كم زقلت اوغن جنرال مديد وان أزاز سراوي تقراي كوينو كم استمرز زر رقاقز كم زخوانا تفليت جنرال مديد وان أزاز دو قنبار مخانو زفلت انتخون أو دو تقراي تفتير زنبرا قوانسي بوحل المنقد بمقلاي هزب دو تقراي سلماوي نابرو أخمرح كم زقبرو في الفلات يحبرو أتام في الفلات وسيخام كم زقلت اوه عم استحيلتات تقراي كحرا مريت عفارنا تلعلومت قاعتن تفتس أمون سراوي بلسقنا بأنفت مطعن كورامن طورنت نخلعال زتفلالي ميلاتات انت تتقامنوكم جنرال جون مديد جن كل نجر بتعجستن بوحل المنقدن كم زمرحو يفلات سلازي دما جنرال جون مديد وان أزاز سراوي تقراي مخانو تقراي كابتات يتزلا شجر كوصعا كم زخل دا تقلت ايركاو جنرال ود وردا كم زتت ألفان مصراي يقبرلو كم زلون تحبيرا كافر فلاتنا استرخوا حبريتا كم زقلصت استفت أرقناتات كبيدن حلخلخن زبالة سلازقونان بزحات كم زدنقص تفليت جنرال ود وردا مجمريا بمرحة حوحة زتحاز اي كم زخونا في الفلات يحبرا جنرال ود وردا نوسانا زي شكل هدئ زبالان سلازقونا مس مرحة حوحات يخون مس مرحة فيدرال كررادا يخقل ايو بزبل امنات سلازنبارا مرحة حوحات جيتات وردا كابسلت انا خقلن بجنرال ود وردا اختكأنا ب4 كيلو دبدابي كم زلأخو زرخونا يمشتراو حبريتا يرد أبي أحمد نتدبدابي ملسي انتي هابا نزتوسنا أوارح انت تصنحكوا أب مودة أتاقن جنرال ود وردنا أديس آوات أويعو كم ززاراربو تاقليسو أبي أحمد جنرال ود وردن زتاي وقداي زي فلت انكوان تخونا نتزاتا سيعبو أبي أحمد نتدبداب ملسي كم زحابن جنرال ود ورد بريزيدانت جزاوي محدار تقرين خاون فقادنيا كم زخونا في الفلاد يحبرون مرحت حوحات على جنرال ود ورد السقا سلاز حادرهم دكتور ابراهام تخستي خونا لنا زبل حساب نتقربكوا ابي احمد جن جنرال ود ورد بريزيدانت نخخون فقيد الله بمبال دكتور ابراهام تخست زبل دبداب كم زي تقبلون زرخونا يمشرح حبريتا يرد مرحت حوحات اب جنرال ود ورد زلوم سقات نحيلن تمصقوا اب مونغو فيدرالن تግራይን حدش قونص خل علي خل ايو بزبل سقات جنرال ود ورد بريزيدانت جزاوي ممحدار تግራይን خخون كم زي تسمعوا تغليص از كم زيلن حلو
ሕጂ ዝተረኸበ ሰበር ዜና ከም ዝገለጾ ጀነራል ወዲ ወረደ ከም ዝተጠለፈን ምጽራይ ይግበረሉ ከም ዘሎን ተሓቢሩ ምሽጥራዊ ፍልፍላት ሒዘምዎ ዝወፁ ሓበሬታ ከም ዝገለጾ እቲ ስልኪ ዝተጠለፈ ኣብ መንጎ ጀነራል ወዲ ወረደን ኣብይ ኣሕመድን ምክክር እንትግበር ከም ዝኾነ ተገሊጹ ብመሰረት እቲ ዝተረኸበ ሓበሬታ እቲ ዝተጠለፈ ዘተ ብዛዕባ ሕወሓትን መጻኢ ዕድላን ቀጻሊ ሽመት ወዲ ወረደን ካልኦት ምሽጥራዊ ዘተታትን ከም ዝሓዘ ተሓቢሩ ነቲ ዝተጠለፈ ዘተ ዘካፈሉ ሰባት ከም ዝገለጽዎ እንተኾይኑ እቲ ዘተ ብዙሕ ምሽጥራት ስለ ዘቃልዐ ቀጻሊ ስጉምቲ መራሕቲ ሕወሓት ትጽቢት ዝግበረሉ ከም ዝኾነ ተገሊጹ بخلت أنفتا دو تجري زعتوا حيل متقعتي جمر كام زلوا تفليت صنفني حيلتها أمحرا رايان معراب تجرين وريران بمحاز ناب كل الأمحران متقلال زجبر وفتنا اتناي رايان كم زفشلهم يفلت ما بزحتي جزعتها رايا بتحت ورارت حيلتها أمحران تسأنا حاقا سراوي تجري بزوسر حند بتاو سقوم تتصنفني حيلتها أمحرا كم بزحتي أم جزعتها رايا كم زحدهم يفلت ፍልፍላት ከም ዝሓበርዎ ጽንፈኛ ሓይልታት ኣምሓራን ሰራዊት ኢትዮጵያ ተኣማሚኖም ናብ ራያን ተኣተው እኳ ኣብ መንጎ ግዝያዊ ምምሕዳር ትግራይን ብልጽግናን ብዝተፈጠረ ግዝያዊ መርድዳ ሰራዊት ኢትዮጵያን ሓይልታት ኣምሓራ ከይሕግዞም ስለ ዝተኣዘዘ ሰራዊት ትግራይ እናሃደነ ከም ዘባረሮም ፍልፍላት ይሕብር ይኹን እምበር ጽንፈኛ ሓይልታት ኣምሓራ ናብ ስርዓት 4 ኪሎ ብዝገበርዎ ጥርዓን سرعة 4 كيلو اتخيد تطو كبل كم زعززان نزسيع ودما كساب حجي اب كباب كورامنا لاماتان صنفني حيلتات امحران عريدم كم زركبون تفليت ازام اب كبابتات كورامنا لاماتان عريدم زلو صنفني حيلتات امحرا اب لعل حزب دو تግራይ كبيد نايت استاسقات كم زخونو زرخونا يا حبريت يرد نزسيع ودما بفلاي اب كتما لاماتا اب لعل سلامويان سبات ناي موتن مؤسلتن كبصحا كم زصانحن حيل استا تግራይ ون تخبابن مقوزار تشجيرو كم زصانحن تفليت لصستا تግራይ ዝተሸገረሉ ምኽንያት ድማ ሰራዊት ብልጽግና ብተኸባበ በበዝሕ ዓሪድ ስለ ዝረከብ ይክብሉ ፍልፍላት ይገልጽ እዚ ከም ዘለን ሃለወና ዓመታት ኣብ ግዝኣት ትግራይ ዓሪድ ዝጸንሐ ሓይሊ መጥቃዕቲ ንምኽፋት ምድለዋት ወዲ ኣለኹ ክብል ከም ዝገለጸ ተሓቢራ ካብ ፍልፍላትና ዝተረኸበ ሓበሬታ ከም ዝገለጸ እቲ ጽንፈኛ ሓይሊ ዝረብሕ ሓይሊ ዘይብሎ ከም ዝኾነና ተፈለጠ ኣብ ልዕሊ ሰራዊት ትግራይ መጥቃዕቲ ክኸፍት የምባሉ ሰራዊት ብልጽግና ኣብ ጎኑ ስለ ዘሰለፈ ይክብል ወታደራዊ ሊቃውንቲ ይገልጽ ስለዚ ድማ እቲ ጽንፈኛ ሓይሊ ኣብ ልዕሊ ሰራዊት ትግራይ መጥቃዕቲ እንተጀሚሩ እቲ ሓራ መሬት ዓፋር ዘሎ ሓይሊ እውን መጥቃዕቲ ከም ዝጅምር ተገሊጹ እዞም ሓይልታት ዓቕሚ ዘይብሎም እኳ እንተኾኑ ዘተኣማመኑ ሓይሊ ሰራዊት ኢትዮጵያ ከም ዝኾነ ሊቃውንቲ ፖለቲካ እናገለጹ ይርከቡ ዜናታት ናይ ዝዕለት ንዘም ይመስሉ ነይሮም ስለምክትታልኩም ነመስግን ሰላም